بالنسبة للتخوازيام بارتي البرودوي ديال لو نومبر غولاتيف، يعني غادي نطبقو فيه 3 ديال القواعد. إلا كانت ناقص أ زائد فوا ناقص بي غيعطيني زائد أ بي. إلا كانت ناقص زائد أ فوا زائد بي غيعطيني زائد أ فوا بي، يعني جوج عددين لهما نفس الإشارة غيعطيني عدد موجب. إلا كانت ناقص أ فوا زائد بي غيعطيني ناقص، لأن عندي جوج عددين مختلفي الإشارة وندير أ في بي. لاحظوا معايا داخل الأقواس تيكون أ في بي أ في بي أ في بي، غير هنا تيكون ناقص إلا كانوا جوج الإشارات مختلفين، وتيكون زائد إلا كانوا جوج الإشارات بحال بحال. غنمشيو ناخدو هاد ليكزومبل مثلا إكزرسيس دي، غنمشيو ناخدو بعدا مثلا دي يساوي ناقص 9 في ناقص 5.41. هذا غيعطيني بما أن عندي ناقص ناقص غيعطيني زائد، ونديرو 9 في 5.41. غنمشيو لهذا مثلا ناقص سي ناقص 3 في ناقص 0.2 تساوي، بما أن عشرتين بحال بحال غندير زائد، وندير 3 في 0.2. غادي نحسب مثلا هذا سي تساوي ناقص 7.2 في 10.4. هادو إشارتين ماشي بحال بحال، يعني غيعطينا ناقص، وغادي نديرو 7.2 في 10.4. بالنسبة لهذا في لا كيستيون دو 12 في ناقص 10 تساوي 12 في ناقص 10 لهما إشارتين مختلفتين، يعني غيعطيني ناقص وندير 12 في 10، إذن تساوي ناقص 120. إذن هادشي إلا كان عندنا إشارتين مختلفتين. إلا عندنا بزاف ديال الحدود مثلا بحال هاد ليكزارسيس دوني لو سيgne de chaque produit. Attention, on ne demande pas de faire le calcul، يعني لم نطلب منكم الحساب، يعني عطينا غير لو سيgne، يعني غنكتب أ تساوي ناقص 19 في 81.34 في ناقص 32 في زائد 7. هنا لي سيني بلوس متيتحكموش، شكون لي تيتحكم؟ لي سيني موان. إلا كان لي سيني موان، إلا كان عندي عدد زوجي من ناقص عدد زوجي من ناقص فالعدد أ موجب. إذا كان عدد فإنه موجب، موجب. إذا كان عدد فردي من ناقص فالعدد أ سالب، فإنه سالب. شنو كيعني العدد الزوجي؟ يعني إلا كان جوج 4 6 8، يعني إلا كان من المضاعفات ديال جوج. العدد الفردي إلا كان 1 3 5 7 7 9، يعني إلا كانت الوحدات ديال العدد شي واحد من هادو، والعدد الزوجي إلا كانت الوحدات ديالو شي واحد من هادو. مثلا بحال هذا عندنا ناقص وناقص، جوج ديال الناقصات، يعني هذا بوزيتيف حيت عندي جوج الناقصات. غنمشيو مثلا نديرو هاد ليكزارسيس هذا، وهي هاد ليكسبرسيون زائد أنا زائد أنا زائد، يعني أنا موجب. غنمشيو لبي، أنا زائد ناقص ناقص ناقص
ناقص شحال عندي من ناقص هنا؟ 1 2 3 4 5، يعني هذا النيجاتيف. كالكولي لي برودوي سويفون، غنمشيو يعني هذا غنخليكم تخدموه نتوما. كالكولي لي برودوي سويفون يعني ناقص 2.3 في 2 في ناقص 10 في 0.5. هنا أولا ناقص في الناقص غيعطيني زائد، يعني هذا العدد راه موجب، وغادي نحسب 10 في 0.5 هي 5، 5 في 2 هي 10، يعني غادي نحسب هادي. بالنسبة للقسمة لا ديفيزيون، بالنسبة لا ديفيزيون بحال لو برودوي، إلا كان عندي زائد أ مقسوم على زائد بي راه كتعطيني زائد أ مقسوم على بي. كان عندي ناقص أ مقسوم على ناقص بي راه كتعطيني زائد أ مقسوم على بي. كان عندي الإشارتين مختلفتين ناقص أ مقسوم على زائد بي وراه كتعطينا ناقص أ مقسوم على بي. كانت عندي أ بين زائد أ مقسوم على ناقص بي كتعطينا ناقص أ مقسوم على بي. يعني هنا إلا كان عندي جوج الإشارات مختلفين كتعطينا ناقص، جوج الإشارات بحال بحال كتعطينا زائد. مثلا هذا 12 مقسومة على ناقص 3، كنلاحظ بأن هاد الإشارات مختلفين، يعني غيعطينا ناقص، غادي نديرو 12 مقسومة على 4 على 3 عفوا تساوي ناقص 4. هذا ناقص ب ناقص 25 مقسومة على ناقص 5، عندي إشارات بحال بحال يعني غيعطيني زائد، غادي نديرو 25 مقسومة على 5 إذا غيعطيني زائد 5. هذا ناقص 13 مقسومة على ناقص 2 سي ناقص 13 مقسومة على ناقص 2، عشرتين بحال بحال يعني غيعطيني زائد، غادي نديرو 13 مقسومة على 2 إذا غتعطينا 6.5 زائد. مثلا هذا 121 مقسومة على ناقص 11، إشارتين مختلفتين غيعطيني ناقص، وغادي ندير 121 مقسومة على 11 غيعطينا 10. يمكن 121 مقسومة على 11 غتعطينا 11، 11 في 11 عطينا ناقص، المهم 11 في 11 121 عطينا 11. بالنسبة للإكزارسيس 4 غنخدمو هنا كومبليتي لو طابلو سويفون أ بي سي أ فوا بي أ فوا سي أ مقسومة على بي. أ هي ناقص 1، بي هي ناقص 50، سي هي 300. أ فوا بي يعني ناقص 1 في ناقص 50 عندهم نفس الإشارة، هي غتعطينا 50 زائد 50 غيعطينا زائد. أ فوا سي هي ناقص 300 لأن جوج عددين عندهم إشارتين مختلفتين. سي مقسومة على بي سي مقسومة على بي يعني غيعطينا ناقص، لأن واحد موجب واحد سالب، واحد موجب واحد سالب. 300 مقسومة على 50 هي 6. 13 مقسومة على ناقص 2، عفوا أ هي 13 بي هي ناقص 2 وهذا زائد 6. 13 في ناقص 2 غنديرو 13 في ناقص 2 هي ناقص 26.
ناقص 26. فوا سي 13 فوا زائد 6 غيعطينا عدد موجب زائد، وغنديرو 6 في 13، 6 في 3 8، 18، 6 في 1 6، 78. سي مقسومة على سي مقسومة على هي 6 مقسومة على 13 غيعطينا عدد موجب، وما يعطينا واحد العدد موجب. نفس الشيء غتكملو هذا. recopier et compléter par le nombre qui convient. يعني غادي نكملو بلو نومبر المناسب. هنا 4 في واحد العدد غتعطينا ناقص 100، باين 4 في ناقص 25، لأن هنا غيكون عدد سالب، لأن هذا موجب غيعطينا سالب. 81 مقسومة على واحد العدد غيعطينا 9، راه باين غيكون زائد 9. ناقص 2.9 عطاتنا الريزولتا موجب وهذا سالب، يعني غيكون عدد سالب، يعني في ناقص 10. 56 في واحد العدد غيعطينا 0، بيان سور 0. هنا واحد العدد مقسومة على ناقص 11 وعطانا 11، هذا سالب، يعني غيكون هذا سالب باش يعطينا عدد موجب، هي ناقص 121. واحد العدد مقسوم على 5 غيعطينا 1.6، يعني هاد العدد اللي غيكون هنا غيكون سالب، لأن هذا موجب، يكون سالب على السالب غيعطينا موجب، يعني غيكون هذا سالب، غيكون تقريبا 30، يمكن 30 ناقص 30.3 تقريبا. Calculer les expressions suivantes avec A est égal 5, B est égal moins 3 et C est égal moins 10. غادي نعوض chaque nombre بالنسبة ل A على B. مثلا هذا A على B est égal 5 على ناقص 3، غيعطينا واحد الريزولتا، غيعطينا واحد العدد سالب. B على C، B على C، B على C غيعطينا ناقص 3 على ناقص 10، غيعطينا واحد العدد موجب، هي 0 زائد 0 3، الله أعلم معرفتش بالضبط. غنمشيو لهذا A في A على B في C. A في A هي 5 في 5، B في C غنعوض B بناقص 3 في ناقص 10، C ناقص 10 هادي 25، ناقص 3 في ناقص 10 هي 30، غيعطينا واحد العدد غادي نختزلو هي 5 على 6، غيعطينا واحد العدد موجب. كوم سا جوسكا لانفيني دو ليكزارسيس. غنعوض سي بالقيمة ديالها، مثلا ناقص سي على بي في ناقص أ. سي هي ناقص 10 وناقص سي هي 10، بي هو 5 وناقص أ هو بي هو ناقص 3 وناقص أ هو ناقص 5. إذا 10 على ناقص 3 في ناقص 5 يعطينا عدد موجب 15، تساوي 10 على 15. حتى نسالي